حسيت والله يا عمي يا بنون ما حسيت يا عمي يا بنون خرج يا عمي يا بنون نطلع نهرب من البيت نهرب من البيت احسن شيء خبيته هو ومرته هذه نزل هو ومرته العمى عمى راح العمى شو حمار زكريا العالم بلش يستغرق يا زكريا اركب وارجع على المانيا احسن لي Die Strömung ist sehr stark. Wie ein wilder Fluss, starke Strömung. Bist du Moped? Jetzt traue ich mir nicht mehr weitergehen, weil sonst reizt es mich weg. Thank you.